السلام عليكم، مرحبا بكم في عنابه ومرحبا بالجزائر كاملة. وكما يفضل الماتش اللي ما عندوش وين يبات يجي عندنا، ومرحبا بكم. 1 2 3، viva l'Algérie، والسلام عليكم. واش نديروا اليوم؟ واش نديروا؟ نربحوهم 3-0. تحيا l'Algérie، 1 2 3، viva l'Algérie، والسلام عليكم. وانا مع l'équipe nationale الدقيقة الاخرى. مرحبا بالجزائر. مرحبا بالجزائر كامل.